بيزف مراته في بتاعة المونة. لما العريس يبقى عايز يوفر حق العربية اللي هو هيزف بيها مراته يعني يوم فرحه، هو ده اللي بيحصل بالظبط. بقى قال ايه؟ اي عربية تيجي في وشي كده اقوم زففها فيها. ايه اهي زفة والسلام. هو يعني هيحصل ايه يعني؟ اهو هذا اللي عمله العريس يا عيني. شايفين الزفة زفة، انما ايه؟ حاجة كده اخر الدلع، حاجة جديدة اللي هو بقى ايه؟ عايزة يا بنت تبقي ترند، انا هزفك في عربية المونة وهخليكي حديث السوشيال ميديا. اهو زفها يا اخواتي. حلوة الزفة؟ قولنا بقى، هل مميزة ولا ايه بالظبط؟ عشان يعني في دي اخواتك البنانيت الحلوين اللي زيك كده، عشان لو عايزين يوفروا حق العربية. الدنيا بقت صعبة، لازم ان احنا نبقى ايدينا في ايد بعض كده، ونبقى قلبنا على قلب بعضينا. امال ايه يا جماعة؟ لازم يعني يا عيني. هيجيب ايه ولا ايه ولا ايه ولا ايه؟ حرام. ايوه، الضرب في الميت حرام. وبصراحة الدنيا بقت يلا، ما علينا. الحمد لله احنا احسن من غيرنا كتير طبعا، الحمد لله على كل شيء، فالحمد لله. ايه؟ الله على الشقة اللي هتسكني فيها يا بت. شقتك ايه؟ تحفة تحفة. عايزة اقولك على حاجة بس، يعني بلاش تعزمي صحابك علشان خاطر الحسد. والله يا بنتي العين فلقت الحجر، بجد العين فلقت الحجر. العين دي بقت حاجة صعبة جدا. مش عارفة بيحسدونا على ايه يا جماعة. يا جماعة والله احنا تعبانين. احنا محتاجين صيانة. ما ياخدوكوش شوية الحاجات اللي احنا عاملينها دي بجد، يعني احنا محتاجين صيانة. يعني هما لو شافوا قد ايه احنا محتاجين صيانة والله اكيد هنصعب عليهم. مش عارفة يعني، شوفوا يا جماعة قد ايه احنا تعبانين. احنا تعبانين يا عم الحاج، ارحمونا ارحمونا. الرحمة، الشفقة، اين الشفقة واين الرحمة واين كل هذا؟ قلوب، قلوب بقى فيها سواد. ايه اللي انا بقوله ده؟ احنا دخلنا في قصة تانية. مش عارفة ليه انا بفتح الفيديو ابقى انا هلتزم بالفيديو، مش هخرج بدل الفيديو، الاقي نفسي رحت النص تاني خالص. يعني انا في الارتجال ما عنديش يوم ارحميني. والله العظيم، والله العظيم. يعني انا في موضوع الارتجال ده بالذات انا ما عنديش يوم ارحميني. ابقى هلتزم بالفيديو كده ومش هخرج براه، هقول الكلام اللي يمشي مع الفيديو. او ما الاقي نفسي بقى ايه؟ لا، فيديو ايه وكلام فاضي ايه؟ احنا نلتزم بالارتجال. ايوه احنا هنلتزم بالفيديو. ارتجلي يا بيت، حلو الارتجال، اخر حلاوه ورواق كده. بلا بقى نلتزم بفيديو معرفش ولا ايه. اللي يجي مفيش احسن من الكلام كده اللي بيتقال كده من القلب على طول، مش اللي يبقى متخطط له ومترتب له. الكلام اللي بيطلع تلقائي كده من البني ادم، انا بشوف ان هو احسن كتير من الكلام بقى اللي انا هفضل احفظ وافضل معرفش ايه والكلام ده. لا خالص، بحس ده بيبقى احسن واريح على فكره بجد يعني.